قلبي نقي من نارها شبهت خيال مبار كاف ايامها يشرك شفر انظارها وبالعين تكوي من اللي في قدامها القد قد مباركة والعين تشبه يا رفاقة عينها ولولا غرام مباركة ما نقول لك سمح لخطاها وينها سكنت بعيد مباركة وفي القلب ليعني صعيب حنينها نسيت الوفايا مباركة وهنتي حبيبك والمودة وينها ومثلك لفتية مباركة بخطوة طويلة قادت فنينها وغثيث هاي مباركة قصيل مال في قرعة تروى طينها وقصا كفتية مباركة قطع الظلام الليل فوق جبينها أما عين هاي مباركة عنا قريم دوب الليش برمت عينها وأما الهذب يا مباركة جناحين طيرة خفقت من حينها أما الهذب يا مباركة جناحين طيرة خفقت من حينها وخدودها يا مباركة وردة زهدت الصبح في بساتينها وباقي البقية مباركة غطت عليه الثام حجبة زينها وشيعتها يا مباركة من البعد خايف غيظ حزارينها وتربصت يا مباركة وفي الراس لعبوا جمل شياطينها وقلبي يفرح يا مباركة وقلت ارتبطت الخيط بيني وبينها وكلمتها يا مباركة كلمات ما سمعش البعيد رنينها نهارك سعيد باركة ربي ويستر للبنية زينها وردت علي مباركة دوباش ما نقيت حس كلامها غيرك نويت نشاركة والنفس ما نغير خلاص مقامها شبهت خيال مباركة شبهت خيال مباركة في أيامها نزلوا علي كلماتها جمرات في كبدي يرقيم شهابها نسي العقل صفاتها وليت متعذب نحس عذابها متليعة في حياتها صغيرة عليه الحب لكن صابها وتقاطر دمعاتها زي المطر بلن جميع ثيابها وقصت علي محناتها وقداش عانت من قضاء في شبابها ولي طلعت لي عادها بالحرف بالنقطة عطت جوابها هجرها الحبيب وفاتها من بعد ما كسر جميع أبوابها ولهبوا مزوجة مراتها وطالت الغربة منتهاش حسابها الدنيا نست لذاتها من كثر ما جور عليها نكابها وتفاوتت وجباتها وحرمت عليها الماكلة وشرابها وهكا بدت نكباتها ولا من رحمها من جميع قرابها ولا من ضوي شمعاتها ولا من اللي فيه يخطب وقف على بابها ولا من اسمع عيطاتها في جبال شينا مع وقات ذيابها طلبت يتم ماتها فوق الجبل الأخضر يغيب شبابها لكن اكتب نجاتها على يدين سالم مرشورة وهامها عرف فاطمة وصيفاتها لكن ولد شكون لكن ولد شكون تحت قدامها لتشبه خيال مباركة في أيامها سالم اسمع غريدها من البعد جاب عياطها ونحيبها لكن شكون يفيدها وشكون يمحى كتب تمكاتيبها يلقى الولد وليدها غلطة اللي قرر يكون حبيبها كانت فضيحة سيدها لو كان ما سترت سوايا عيبها قتل الظناها بيدها وحملت جروح الكبد ومشاهيدها حتى لفي صنديدها رجال ما خلى العذاب يصيبها فارس نهار لهيدها سيد الخنق يوم التعاوى ذيبها نقض فاطمة من كيدها من قبل ما ولعت النار لهيبها خايف من محاسيدها لو كان سمعوا لو كان سمعوا يحكموا بتغريبها ويسببوا تشريدها وينبتوا في الراس شعرة شيبها وكانت سوايا عيدها زهد فاطمة ولياب فتح طيبها قصة طويلة نعيدها قصة طويلة نعيدها ونحكي لكم بسبابها وترتيبها زهد فاطمة معاريدها ولقيت عقاب الحال حق حبيبها سالم صغير نديدها بها اقتنع صمم تناسى عيبها نسيت
نست نكيدها ورجعت البوها راضية بنصيبها. تقدم خطب من سيدها بنت النسب للها المليحة يجيبها. سالم نويت مجيدها في العرش تيرجع جميع أحلامها. قطع سلاسل قيدها ورجع الدنيا زاهية قدامها. شبهت خيال مباركة في أيامها. فرحت وتم نجاحها وبين القرايب صار عالي شانها. ونسيت أيام كلاحها وباحت مآسي وحشها وحرمانها. وحصلت على مفتاحها أبواب السعادة فتحت بيبانها. وعاشت أيام أفراحها وغفلت على الأيام في عكسانها. كل هي عطت أرباحها ما هي تولع في الخفاني رانها. سالم عزيز أشباحها زار مرض بعد انحفظها وصانها. إلا صعيب جراحها منها تعذب ما عرف بديانها. لقات علم طراحها ولقات واش السر في بديانها. كانت سبب طياحها في أيام مرة خايبات ألوانها. صار العشيم رواحها من بعد ما تخدم قدا جيرانها. لكن برغم صلاحها لفام ما قدرت على سدانها. عصفت قوية رياحها مرض ولفها زادت على نكبانها. وفي يوم عند صباحها طلبت المولى رافعة ذرعانها. يا رب كانك العلة ناحها خفف علينا ضغطها وعصفانها. وندهت على صلاحها وقصدت بيوت الوالفة خدمانها. متسلحة بسلاحها سلاح صبر كان الصبر من عوانها. لا من دريب نواحها ولا بين الدمع التعب في ميامها. ما ظهرت شجراحها لكن افهم مول المحل تخمامها. لكن افهم مول المحل تخمامها التشبه خيال مباركة. ما ظهرت شوجاعها ولا حدر الدمعة رودت خدودها. لكن افهم ضلاعها مول المحل لاحظ جميع نكودها. عرفها توالف راحها والنفس طمعت قايلة سعدودها. حب يكتشف اطباعها وبالمال ظن ينخفض مردودها. شاهي هد شراعها ظن الخبث ما حيرى مجهودها. وليلة عطاها متاعها قيمة تعبها وزاد فوق جهودها. بهرها الحدث طراعها ولا عاد شي ينفع خلاص شرودها. بعد المسك ذراعها المس زندها مسد ومس نهودها. حطت عليها صباعها بهشة بكت يمكن يهاب صعودها. لكن القاطة طاعها نفس الرذيلة ما لزم حدودها. لكن القاطة طاعها نفس الرذيلة ما لزم حدودها. تقوت رغم مرجعه بالسيف في حضنة فسخ جرودها. خسارة الشهامة باعها ذل الولية وداس على المردودها. ورجعت رزينة قراعها للبيت تبكي للبيت تبكي والدموع شهودها. غزالة انقطف من رباعها ولولا غلا سالم يغيب وجودها. وسالم سبع اسباعها حكت لنكوي قندر لعن جدودها. مع المشكلة وفراعها تبلغم لدب خدة عوض خدودها. بكت فاطمة بوجاعها ناحت نعت تدعي على ظلامها. غريب الحياة بنواعها تقتل وتحيي وتقتل وتحيي وتحيي وتقتل والزمن خدامها. غريب الحياة بلوانها حطت على سالم رزين حمولها. تحمل حمل نيرانها لكن نفض الصبر طال ميولها. قندر نفخ بحزانها تنهد نفخ بحزانها. قندر تويل ما عرف غزولها. لمح فاطمة في مكانها متهالكة والحزن ضيع زولها. قال يلزمك نسيانها. يا فاطمة يا فاطمة يا فاطمة وجاعك صعيب حلولها. الخيم عجلب طيانها وامك بعيدة يلزمك نمشولها. كان عشت قدري صانها وكان متت تبدي قريبة لوصولها. وصايح فضيب بديانها وصايح فضيها وفهمها حلولها. دموع يلزمك كفانها فيا مرة دايكات خيولها. واختي عرفي عنوانها وللهوس اللي كان ما قدرت نطولها. ولي يبجلي بجيبانها قبل المنية قبل المنية تشتكون شكولها. لحظات حس رزانها السكك قسات الموت عند نزولها. بكت فاطمة لجيرانها في الحين سمعوا هالخبر لفولها.
جسمه معاها احزان هلا حزنها هي تعدى حولها مات سيدها وسلطانها ورداع للمايل نهار ميولها ليفيدها ندبانها وليفيدها ردس الوطاب قدامها عليها نفخ دخانها ليام ليام نستها ربيع غرامها وقلبي نكوي من نارها شبه خيال مباركة في ايامها يشرق شفر انظارها وبالعين تكوي وبالعين تكوي وبالعين تكوي من اللي في قدامها.